اليوم ريوقنا ريوق عراقي، يعني شنو يعني كاهي وجيمر. أي. بس هالمرة مختلف كاهي وجيمر، هالمرة مصنوع من البيت. اي هسه أمي سوت الكاهي والجيمر وسوت لنا الشيرة همينة. فراح ناكل شوية. هسه اني اشوفكم هاي باع الكاهية شلونها حلوة تخبل. يلا تفضلي. راح اقصها لانه يعجبني احط الجيمر فوقها. الكاهي طبعا شنو؟ جبنا الطحين ويا شوية ملح وماي بدون خميرة، بعدين يصير لنا خبز. وسويناه عجناه، وراها خليناه يرتاح شوية، وبعدين عجناه شوية لاخ وخليناه يرتاح. فتحناه حطينا الزبد بيه، سويناه هيك مثل مربع، حطيناه صفح، فتحناه حطيناه بالاوفن. هسه انا حطيت جيمر، هاي الجيمر، احط شوية شيرة. أنا ما تعجبني وايد الشيرة. هاي شوية. واو، يعني صدق طعمه يختلف عن من نشتريه من برا. والكاهي حليب جبنة كامل الدسم، وهذا الويبنج كريم، هذا الكريمة نهبطهم سوا، نخليه على النار يغلي، ورا نهدي العين، نسويه ساعة يبقى على النار، نحطه بصينية هيك دائرة مدورة، خليه يبرد يرتاح على راحته، بعدين نحطه بالثلاجة ونضحيه يوم كامل بالثلاجة. يوم كامل. واو طيب. ونطلع الجيمر من عنده، والحليب الزايد نسوي لبن. بصراحة أنا ما كنت آكل كاهي وجيمر بالعراق، بس هسه قمت آكله من ورا رامي. عمرك خسارة. كل يوم هي ياكله الصبح. بالعراق شلون كاهي وجيمر كان مجاموس، الحليب خبة. طيب هواي. بالعافية. على قلبك.